ايوا يلا شو معلم ايوا راه ما بغيت درتش ندير لك يا خويا هاد الزربه انا علاش قلت لك دابا غيشدني ستريس في الفيديو ديالك ماشي بحال في الفيديو ديالي. Bonjour la famille, j'espère que vous allez bien de ma part. Je vais très bien, alhamdoulilah. اي موا اوسي. ما خاصكش تحرقي لي الانتروداكسيون ديالي، اسمحي لي راه تنقدم لكم هاجر ام هاجر غام ياك. Ouais. عندها une chaîne YouTube. Elle m'a contacté dernièrement pour faire une vidéo ensemble. Elle voulait savoir plein de choses sur moi, sur ce que je fais en France et tout. Du coup voilà, يلاه فيد من لي فيديو ديالها. غتلقاهم ان شاء الله في لا ديسكريبسيون، تلقاو اللين ديال لا ديسكريبسيون. غتلقاو لي لين ديال لي فيديو ديالها في لا ديسكريبسيون. انا علاش جبتها درت اون ايكول دانجينيور في المغرب، وكنت بشحال هادي باغي نهضر على هاد لو سوجي هذا غير ما لقيتش معامل. ديجا هازار جو تو بريزونتي كوم سا يعرفوك الناس ويعرفوك اش كديري، وابخي عاد نسولك انايا. داكا اوكي. السلام عليكم. اول حاجه بيان سور نبغي نشكر امير على الاستضافه ديالو. بالنسبه لي انا في عمري 23 عام كنقرا هندسه، قريت يعني دابا حاليا في دوبل ديبلوم هنايا في فرنسا. العام الاخراني ديالي هو هذا. قريت في المغرب في لانسا ديال قنيطره، ومن موراها كان واحد الكلاسمون يعني تكلاسيت مزيان ايتو باش جيت لفرنسا في كون، ما ساكناش في باغي. انت من اين مدينه ديجا في المغرب؟ انا من مدينه القنيطره. خديتي باك كال سبيسياليتي؟ نورمالمون باك سيتي سيونس مات ا. سي بوسيبل دو سافوار لا نوت اللي جبتي في الباك؟ 18.55 في الدوره العاديه و 14.80 في الامتحان. موراها درتي دوسي لي كونكور وجيتي بديتي تقراي في لينسا؟ وي اكزاكتومون. شنو كنتي كديري في لينسا؟ بالنسبه للانسا كنت درت لي كلاس بريباراتوار انتيغري، ابري درت من موراها فيليير جيني الكتريك، ومن مورا جيني الكتريك درت سيستيم امباركي اي الكترونيك. شحال قريتي فيها؟ يعني كانت عامين كلاس بريباراتوار انتيغري، عام ديال فيليير جيني الكتريك وعام ديال الكترونيك. دونك لي كلاس بريباراتوار كانوا انتيغري في لينسا؟ وي ماشي اكزاكتومون بوحدهم؟ وي اكزاكتومون. داكوغ. مورا جات كليتي باش تجي لفرنسا؟ منين تكلاسيت وطلعت سميتي صافي يعني لقيت راسي انني جيت لفرنسا. شنو هاد لو كلاسمون هذا واش عندكم في ليكول في لينسا ديال قنيطره ولا في كاع لي زينسا ديال المغرب؟ جو كرو بالنسبه لي ديكول ديال يعني الريزو ديال لي زانسا كيكونوا فيهم هاد القضيه ديال دوبل ديبلوماسيون، ولكن على حسب لي فيليير. مي لينسا ديال قنيطره عندها بزاف ديال العلاقات. داكوغ. وجيتو كانت عندك اون بورس في الاول ولا؟ نو با دو بورس. يعني جيتي دوزي دوبل ديبلوماسيون هنايا؟ وي يعني كيعاونوك هما غير بهذيك انهم كيلقاو لك مدرسه فين غادي تكملي قرايتك، وما تعاوديش يعني من العام الثالث تتعاودي غير العام الرابع تتقراي فيها عامين، ومن بعد كتاخدي الدبلوم ديال لانسا والدبلوم ديال داكوغ. يعني دابا انت هاد الساعه راكي جايه على حساب لينسا؟ وي اكزاكتومون. فوالا. شحال عامك الاول دابا؟ هذا عامي الاخراني، العام الثاني. العام الثاني. ليكول اللي كتقراي فيها في كون شنو؟ داكوغ ايكول دانجينيور شنو هي؟ داكوغ سي لي زيكس دو نورماندي. و لي زيكس دو نورماندي نورمالمون كاين فيها بليزيور فيليير. لا فيليير ديالي هي سيستيم نوماد ريبارتي. لي زيكس ولا لي زيكس او اس اي اكس. بون ايكول زعما انا فرنسا؟ بالنسبه لي زيكس كاينه ديال شاربور اللي مزيانه، ولكن بالنسبه للفرع اللي تحل في كون يعني هو جديد، يلاه هذا هو العام الرابع ديالو، دونك مازال ماشي بزاف، مي القرايه فيه صراحه زوينه بزاف. سي اون ايكول بريفي ولا ديال الدوله؟ لا ديال الدوله. هضري لنا شويه اكثر على لا فيليير ديالك. قلتي لي سيستيم امباركي. وي جيمري بيان سافوار شنو هي سيستيم امباركي وتفسري لنا شنو هي وشنو يمكن يديروا بها اون فيت من بعد، لان غتخدم تبغي تخدم شنو غتخدم اون فيت. كنهضروا على سيستيم امباركي يعني كنهضروا على تو سكي روبوتيك افياسيون، يعني هذاك لو سيستيم دو كوموند ديال لي زافيون، دومين ديال لوطوموبيل اوسي يعني كيكون فيه هذاك البورد ايتو كلشي فيه مثلا الكترونيك، ولكن كاينين فيها حاجات اللي ديال بروغراماسيون دي كود انفورماتيك. دونك انا انجينيور في سيستيم امباركي تي كومبيني ما بين الالكترونيك وما بين لو كوتي سوفتوير والهاردوير. بالنسبه للخدمه شنو تقدر تخدم من بعد؟ اكيد كتخدم يعني مهندس في شي شركه اللي كتخدم في حال مثلا زعما سي تري دوموندي هنايا في فرنسا في وي سي تري دوموندي وي سورتو في لا ريجيون نورماندي. من غير هاد حيت انت جيتي بلو كلاسمون ما كنتيش تفتحي كومبيس فرونس وداكشي كامل. واخا ما اكيد في اي حاجه كدوز من كومبيس فرونس، غير هي انا كاينين دو روبريك اللي كاينين في كومبيس فرونس انا دزت من ديجا انسكريت. جو سوي ادمي. وي جو سوي ادمي. فوالا يعني جاتك اون فيت عرفتي راسك غادي تجي لفرنسا حتى لاخر العام جو بونس. وي وصافي ديك الساعه جبتي لانسكريبسيون درتي لا جو سوي ادمي في لو سيت كومبيس فرونس يعني ورا ديجا بروسيدور. غير هو واش دوزتي ديك لونتروتيان ديال كومبيس فرونس ولا با؟ نو با دو تو. ما دوزتيش التيست ديال لا لونغ فرونسيز؟ نو.
حتى تي سي اف ولا دير في دارك ما انا دوزتيهمش عطاتو لي لانسا الاستاذ ديال الفرنسيه هو اللي عطانا النيفو بي 2. بديتي كتدفعي الفيزا وي يعني انت كوتي فيزا كان عندك ان كارون ديجا في فرنسا ولا كيفاش جيتي وي الكارون ديالي هو يعني لونكل ديالي اللي ساكن في المانيا هو اللي كان دار لي لا غارونتي دوكو ما بلوكي حتى شي حاجه ما كانت عندي زعما حتى شي مشكله فينانسييرمون ما كيقول لك لا بلوكي لا والو du coup dès le gré la prise en charge comme quoi il va te prendre en Ouais. charge هنايا sans blocage ni rien du tout Ouais. ودابا الحمد لله دوزتي عام جو بونس نجحتي في العام الاول بيان سور تو فا بيان Ouais. ابخي هاد العام ديال اللي دوزتينا فرنسا كيفاش جاتك القرايه هنايا الفرق بين القرايه هنايا ولهي سورتو كنتي في اون ايكول زعما ماشي سهله ماشي لونيفرسيتي ولا هذا كنتي في اون ايكول دانجينيور يعني لانسا يعني معروفه مزيانه مي واش كاينه اون ديفيرونس كاين اون غران ديفيرونس بصراحه كاين صراحه في لانسا كنا كنقراو اكثر غير الامتحان غير لي زيكزام مي هنايا كتلقى لا ماتيير واخا كتبدا في العام مثلا الاول كتكمل العام الثاني باش كتبقى هذاك الشيء عاقل عليه وديما مراجعو وكتشد هذاك الشيء مزيان وحتى بالنسبه لي بروجي يعني الفينانسمون في المغرب تيعطيوك دير بروجي وكيخليوك تدبر راسك نو هنا ملي كيعطيوك شي بروجي تيكون واحد الفينانسمون مثلا ديال 500 اورو اولا شي حاجه اللي غادي تقدر تشري به الماتيريال الكترونيك اللي غتخدم به لي كارت اي انا تو فايت نعطيوك شي فينانسمون ديجي بروجي وي بحال مثلا العام فايت كانوا عاطينا 450 اورو نقدروا نشريو بها الماتيريال اكيد ما كيعطيوهاش لك نيشان كتقاد الورقه ديالك ديال الماتيريال تديها ليهم أنا وهما ندير. كيشريوه لك غير الناس اللي كانوا دايرين سيستم مباركي هما اللي كانوا يجيو ولا كاين دوطخ فيليير اللي عندهم لا بوسيبيليتي يجيو زعما بزاف ديال لي فيليير مي هاد المدرسه اللي جيت ليها كانوا لي زينيرجي رونوفلابل وحنايا اوطون كو بنت حيت شحال الناس كيسولوني تيقول لك امير واش انا فهمتي انا مول فاش خرج دارنا شحال من وحده وقع لها مشكل كتفكر دغنيمون في الانتحار ايتو يعني يقول لك انا باش حيت حقا انا بنت نقدر ما نقدش نقدر ما نسايرش نقدر ما نديرش هذا انت اوطون كو بنت جيتي بوحدك كيفاش جاك العيشه هنايا بوحدك اعتمدتي على راسك صراحه ما عرفتش بالنسبه للبنات الاخرين حيت انا اصلا يعني مده طويله عشتها بوحدي من ترون كومان بوسيبل تجي بنت ما عارفه والو هذا تعيش انا بوحدها في فرنسا بيان سور تنعرف بنات اللي جاو يعني ما عارفين والو تيعيشوا يعني في فرنسا عادي بالعكس هنايا كاينه سيكوريتي بزاف غادي تخرجوا ما غاديش تلقاو اللي يبقاو يقولوا لكم هضره خايبه اللي يديرونجيوكم انا هذا الشيء تيهمني بزاف لان علاش لان جيمغي بيان البنات ما يبقاوش يخافوا بزاف تيقول لك الحق نخاف توقع لي شي حاجه نخاف ما مولفه ماما ولا مولفه بابا بغيت خوتي بغيت نبقى معاهم هذا لينا يلفون كاشي واحد لا شونس اللي غادي يجيو هنا يكتشفوا واحد العالم جديد واحد الحياه جديده مي بغيت تقول لهم شي هضره اللي باش تموتي فيهم ويجيو زعما يحيدوا لهم ديك الافكار الخايبه ويجيو لفرنسا بالنسبه لي انا كنفكر انه اي بنت عندها الحق انها تعيش واي بنت يعني غادي تبقى حدا والديها ما غاتكونش عندها هذيك الامكانيه باش تعرف العالم شنو فيه غادي تبقى عارفه غير هذاك العالم ديال المغرب اولا ديال المدينه اللي هي فيه كيفاش داير ما غاديش تعرف الناس كيفاش كيفكروا بالنسبه لي انه حتى لا بغينا بصح يعني يكونوا افكارنا مزيانين ونكونوا ملي كنهضروا يكونوا عندنا بزاف ديال الحاجات اللي نهضروا فيهم ويعني يكون واحد التجاوب في الحوار ديالنا ايتو خاصنا نعيشوا تجارب ما تبقاوش حدا والديكم بزاف لان نهار غادي يمشيو والديكم وحتى الا كنتو نتوما مازالين معولينش على ريوسكم ما غادي ديروا والو في حياتكم غادي تبقاو مبلوكين في البلاصه اللي نتوما فيها دونك عولوا على ريوسكم ثم عولوا على ريوسكم وعيشوا الحياه بكيتيني شحال من وحده جات هنايا والحمد لله تاقلمات وزعما فريمون عايشه الحياه مزيان بون غنحضركم راه مسطيتي شويه غندخلوا على لاشين ديالها تلقاو عندها شي مواضيع ديال الحماق فهمتيني مي بون تو سكي غولاسيون مع القرايه لا في اتيديونت جو سي با انا هادشي ديال الانصام وهذا الناس اللي كانوا دايرين لي زيكول دانجي يقدروا يجيو يسولوها انا نخليكم كما قلت لكم لاشين لو لين ديالها في لا ديسكريبسيون اولا هنايا في هنا ولا هنا وديك الساعات سولوا على راس لان هي راه موجوده المهم جو بونس كو اون ا تو دي اللي غادي نستافدوا من التجربه ديال هاجر جات اون اوت بروسيدور اللي كاينين بزاف اون فيت كاين فريمون بزاف منهم انا بعدا كنعرف شي وحدين بحال باغ اكزومبل في جامعه مولاي اسماعيل ديال الكناس كاين الناس اللي كيجيو تيقراو في لي زي او بحال دابا كاينه اون فيت كاين واحد الكولابوراسيون مع ديال تولوز ديال طولون مابقيتش عاقل جو بونس ديال طولون مع جامعه مولاي اسماعيل فاش كتدفع عن دوسيي كيجي الجوري ديال لي حتى المكناس كيدوز لي زونتروتيان الناس اللي باغيين يدفعوا وموراها بحال اللي وقع لهازار في الاخر د العام فوالا كيجيو كيدفعوا الكامبيس فرونس كوكو سون ديجا ادمي تيدوزوا لا بروسيدور عاديه موراها كيجيو لفرنسا يعني يا بلان دو ميثود باش تجي لفرنسا ماشي بالضروره دوز لا بروسيدور ديال كامبيس فرونس دو ا ا زد تدفع لونيفرسيتي تدفع هادشي دوز زونتروتيان داكشي
يعني انا جو فيت مون ميو باش نوري لكم تقريبا كاع لي ميثود. الحمد لله حنا مع هازار تعرفنا اليوم على الميثود هذه اللي ما كنتش فريمون عارفينها، اللي غتعطيها ان غران بلوس لاشين و لا فامي ديالنا. يعني الناس ان شاء الله اللي باغيين اللي غادي يكملوا لو دومين ديال لانجينيوري تو سكي الكترونيك الكتريك سيستيم امباركي، يعني vous avez de la possibilité, mais je pense avec des conditions خاصكم تكونوا parmi les meilleurs. Je pense دوزتي ان entretien باش ولا شي حاجه. نو كاينين دي زيكول اللي كدوز فيهم لونتروتيان، ولكن لي زيكس ما كانش لا ديسپونيبيليتي باش يجي البروف يدوز لينا Du coup c'était غير par sélection de dossier. يعني غير بلي نوت. شحال كانت لا نوت ديالك بعدا باش 13.77. يعني فوالا بلا موين ديال اونتر 13 و 14 قدات دير هاد ليشونج هذا في فرنسا. راه تقدروا تجيبوا وي. قل منها، ولكن يكونوا وحدين اخرين زعما ما واصلينهاش. بغيتي نزيد واحد النقطه، هو انه راه كاينين دي زوفر اللي تيكونوا فريمون زوينين، تيكونوا في لا فاكولتي ما كنعرفوهم زعما حتى حنا في فوالا، لانسا. حتى من بعد كتسمع راه فلان راه مشى ليها، علاش؟ حيت كدوز غير ما بينات الاساتذه. يعني ديما سولوا على هذاك الشيء ودخلوا للسيت قلبوا ريوسكم. جو تو ريميرسي بوكو هازار على هاد المعلومات هادو، فريمون فادونا بزاف. انا جو vous invite comme d'habitude me suivre sur Instagram اللي تما تنبارطاجي tout ce qui est personnel. غادي نعلمكم على لي فيديو اللي ماجيين ان شاء الله. تنساوش تشكروا هاجر وصابونوا في لاشين ديالها وتدخلوا اكتشفوا داكشي ديالها. الا بغيتو تسولوني خليو لي لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير، غادي نجاوب كلشي. اسمح لي نزيد واحد الكلمه. اسمح لك. بغيت نقول لكم على امير، فريمون شجعوه، تيدير زعما مجهود بزاف، انسان مزيان بزاف. راه ما نكذبش عليكم، راه زعما بزاف ديال لي يوتيوبر ولي يوتيوبرز اللي اقترحت عليهم هذه الفكره هذه مثلا ديال الفيديو، ما كتلقاش اي واحد يبغي يديرها معاك. علاش؟ لانه كل واحد كيفكر غير في راسو. مي يعني امير لقيتو انه كيفكر اكثر في الاستفاده ديال يعني الفانز ديالو ايتو. دونك شجعوه، راه تيدير زعما مجهود جبار، كيحاول انه يخرج لكم شي حاجه زعما اللي قيمه وماشي يقول نيمبورط كوا. هادشي اللي بغيت نقول لكم. ميرسي بوكو هازار. اون فيت مزيان رجعتي لهاد لا كيسيون هادي. حنا لا كوميتي ديالنا معروف يعني كنبغيو نعاونوا بعضياتنا، نبغيو نعاونوا الجميع. هادشي اللي تنبغي نوصل لكم، يعني اللي طاح اللي جا عندكم محتاجكم عاونوه. ما تفكرش بانك غادي تفقد المعلومه لانك تعطيها له، مي بالعكس راه غادي ديفلوبيها. لان ان شاء الله ملي تبارطاجي شي حاجه وغتمشي عند الاخر راه بحال اون فيت بحال شي صدقه جاريه، يعني كتبقى غاديه وكتنتقل في الاخر. كونوا واثقين غترجع لكم بشي حاجه كبيره ان شاء الله. فوالا جيبر نكونوا ما طولناش عليكم، نشوفكم في لا فيديو بروشين ان شاء الله. باي. I just assumed I'd play the part of keeping you in the right direction. No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it